ليش لساكي متذكرتيني؟ طيب اسمعني. لك أنا ما عاد بدي أسمع وحدة مثلك، لأنه خلص أنت طلعتي من حياتي. أنا بحبك وما بقدر أعيش من دونك. لك خلص حاجة دراما، والله مليت وتعبت من هذا الحكي. طيب سامحني. والله أنا آسف، سامحتك كتير. آخر مرة بترجاك. أنا نسيتك وخلص أنت نسيني. ما بقدر أعيش من دونك، افهمني. لك طيب طيب أنت شو بدك؟ أنا كرهتك وخلص ما عاد بدي أحكي معك. كيف فيني أعيش بدونك؟ ما بعرف، اللي بعرفه إنه مسحي رقمي من عندك وخلص بقى. طيب أنت كنت تقول ما رح تنساني لو شو ما صار. والله كنت غلطان. لا أنا اللي غلطانة، سامحني. سامحني؟ بعد شو؟ طيب بعتذر. لك بعد شو؟ حرام عليك تعمل فيي هيك، أنا بحبك. حرام علي لأنه قلت لك نحن مو لبعض، أو لأنه قلت لك أنا ما بحبك؟ بس أنا بحبك. وكلمة بحبك ما عاد بدي أسمعها، وإذا بتفضلي علي امسحي رقمي واتركيني بقى. خلصت أنت وشحن الجوال سوا.